بيقول ايثين will react with steam to form ethanol. بروبين will react with steam to form هنا to form two isomers. Both of isomers are alcohol. Suggest the two isomers. طبعا الايثين مع هنا كان بيكون ايثانول. طب البروبين هيكون بروبانول. طيب هو عايز بقى الاشكال بتاعت البروبانول. هيبقى عندي بروبان 1 اول وبروبان 2 اول. طب ارسمهم ازاي؟ اجي اعمل كده 1 2 3 واخلي الاو اتش من اول واحد اهو. هنا 1 2 3 واخلي الاو اتش من ثاني واحد واكمل هنا كل دي اتشز. يبقى عندي هنا دي الشكل بتاعهم. لما بسأل على اسم الاثنين ايه؟ هنا عندي ده بروبين 1 اول وهنا ده كده بروبين 2 اول. يبقى ده الحاجات اللي عندي دي كلها بكتبها اتشز. بس احنا عرفنا منين ان هو عايز الايزومرز. اوكي. بعد كده نمبر دي. Esters are organic chemicals known for their characteristic smells. Ethanoic acid and methanol will react to form an ester. Name the catalyst needed to form an ester from ethanoic acid and methanol. طبعا احنا اتفقنا لما اجي اجيب الاستر اقلب الاويك 8 والايل اول واكتب ايل اول. يعني هو هنا ايثانويك او 8 والاول اقول ايل واكتب ايل 8. يبقى بقى ميثايل ايثانويت. يبقى انا خدت اهو دي كده ميثايل. خدت الاول قلبتها ايل وبعد كده الاويك اقلبها 8 واكتب ايل 8. ده هنا في اللي تحت في الاستر. بعد كده name the catalyst needed to form an ester. طبعا الكاتاليست اللي انا بستخدمه عندي دايما ايه؟ ممكن استخدم هنا عندي concentrated sulfuric acid هنا. يعني هنا دي concentrated sulfuric acid. طب بالنسبه هنا للاسم الاستر نفسه مثال الايثانول. طب draw the structure of an ester formed من الايثانويك اسيد والميثانول. لو قادر ترسم مره واحده ارسم مره واحده، لو مش عارف ترسم مره واحده ارسم الاسيد والالكحول وطلع منهم الاستر. انا هرسم الطريقتين واقول بعمل دي ازاي ودي ازاي، والاسهل اعمل دي. طبعا هو اسهل يعني مره واحده، لو قدرت انك مره واحده ترسم يبقى كويس جدا. هو بيقول ايثانويك اسيد اهو اللي هو CH3 CH2 CH3COOH ده الايثانويك بلس ميثانول اللي هو CH3OH. المفروض اجي اشيل من هنا الاتش ومن هنا الاو اتش. الاتش هتتشال من عندي من الكحول والاو اتش تتشال من الاسيد وابدا الترتيب من عند الاسيد. يعني CH3CO وبعدين هنا بالعكس بقى OCH3. ده كده الاستر مره واحده. يعني ده هنا الاسم ان انا جبته من الاسيد والكحول. طب واحد بيقول انا عايز اجيبه مره واحده. انت قلت خلاص الاسم بتاعك اللي هو ميثايل ايثانويت. طيب اعمل ايه؟ اجي انت قلت ايثانويت يبقى اكتبها كده CH3 C دبل بوند O. يبقى دي كده انت بتعمل خلاص لعند الايه الايثانويت اهي COO. يبقى دي كده ادي 2 سي. واجي الثانيه كانت ميثايل حط CH3. يبقى ايثانويت حطها كده. بروبانويت مثلا كنت اعمل كده CH3 CH2 C دبل بوند O. لو كان مثلا بروبانويت. طب عايز بعدها ايثايل كنت هكتب كده C2H5. يبقى على حسب اللي بطلبه مني. عارف تعملها مره واحده اوكي، مش عارف تعملها كتير من الاسيد والالكحول. طيب بعد كده give the name of polyester. البولي استر مثلا عندي زي مين؟ التريلين. احنا طبعا احنا قلنا عندنا اللينكج 2 امايد بولي امايد وبولي استر. البولي امايد زي اللي هم النايلون والبروتين. النايلون ده الارتفيشال والبروتين الناتشورال. برضو عندي هنا واحد ناتشورال وواحد ارتفيشال. الناتشورال اللي هو في البولي استر الناتشورال فاتس، والارتفيشال بتاعه اللي هو التريلين. ده الامتحان الاول. طيب تعالوا نشوف بعد كده الامتحان التاني. ده جون 16 variant 2.
أول سؤال for each of the following gives the name of an element from period 2 lithium to name which matches the descriptions. Element may be used once or more than once or not at all. طيب أول حاجة بيقول an element which is gaseous at room temperature and pressure. لما أجي أبص في period 2 هلاحظ إن عندي النيتروجين الأكسجين الفلورين النيون كل دول ينفعوا. يعني أنا هنا لما أجي أمشي مع period 2 طبعا period 1 اللي فيها الهيدروجين والهيليوم period 2 اللي تحتهم على طول. فهنا اللي متاح معايا في period 2 أهو نكتب مع بعض هنا كلهم صح في الأول، ليه؟ كلهم إجابتهم يعني كلهم ينفعوا في AI. يعني ينفع عندك هنا النيتروجين ينفع اللي عندك الارجون ينفع عندك الفلورين ينفع عندك اي واحده من دول يعني اي يعني نين فلورين اوكسجين اي حاجه من دي تنفع كل دول ينفعوا. تمام. An element which form an oxide that is reactant in photosynthesis. طبعا reactant في photosynthesis يعني ده كان الكربون. ليه؟ لان في photosynthesis بياخد مين؟ هو بياخد كربون دايوكسيد ووتر. تمام؟ فبيقول element that form oxide يبقى ما اقدرش اقول له اوكسجين يبقى ما عنديش غير الكربون. طيب an element is a product يبقى اوكسجين. طيب ايه تاني؟ an element that makes approximately 78% اللي هو النيتروجين. element as an atom outer fall of electrons يبقى بيتكلم على النوبل جاز. طبعا عندي هنا النين. على فكره هنا طالما ان كان في احنا بنتكلم في 2 يبقى نين مش ارجون هنا نين. يبقى عندي هنا النين. طيب an element which exists as both diamond وجرافايت هو يعتبر عندي الكربون ده دايموند وجرافايت. طيب بعد كده an element that reacts vigorously with cold water اللي بتفاعل vigorously مع cold water. طبعا انا بتكلم يا اما جروب 1 يا جروب 7 يعني ينفع اخد في الاثنين في نفس البيريد. يعني ينفع عندي كده الليثيوم ينفع عشان ده بيريد 2 وينفع اروح في الجروب 7 اخد منها الفلورين يعني ينفع كده الليثيوم وينفع الفلورين. سوفت ميتاليك اليمنت يبقى انا كده بتكلم على الماء جروب 1 اللي هو الليثيوم. Gives the formula of a compound that contains only boron and oxygen و only lithium and nitrogen. دي بكتبها بالفورمولاز ببص في البريدك تيبل فاجي ابص عندي هنا البورون الاحظ ان هو جروب 3 يعني فالنسي 3 والاوكسجين عندي جروب 6 فالنسي 2. يبقى لما اجي اكتب الفورمولا اكتبها B2O3. الليثيوم جروب 1 فالنسي 1 النيتروجين جروب 7 جروب 5 يبقى فالنسي 3. لما اجي اكتب يبقى هنا الفورمولا LiCl وده يبقى اسمه ايه؟ ليثيوم نيترايد. لان لو كان عندي فرق ما بين ليثيوم نيتريت ليثيوم نيترايت ليثيوم نيترايد مثلا لو هقول الثلاثه ليثيوم نيتريت LiNO3 ليثيوم نيتريت ليثيوم نيترايت LiNO2 ليثيوم نيترايد Li3N. يبقى هنا ده كان ال8 وده كده الايت ده كده الايت. بعد كده define the term atomic number. طبعا number of protons in an atom. طيب define the term nuclear number اللي هو number of protons and neutrons in one atom. هنا جايب التيبل عايز نكمله فجايب هنا البروتونز والالكترونز والنيوترونز والفورمز.
اوكي يا ارو. هنا 6 يعني جايب هنا 6 6 6. عايز هنا دي النمبرز اللي جايبها. عاوز مثلا نكتب نمبر بي. فنمبر بي هنا ده يعتبر سؤال مكرر معانا، يعني ده زي اللي احنا قلناه في اللي فات. نكتب هنا مين بقى؟ 10 number of electrons 10. ثانية واحدة، أنا في نمبر بي الأول هنا هكتب السامبل هنا مين؟ ام جي. oxygen negative. لا واي اصبر. فوقيها ام جي. ام جي عشان البروتونز 12 يبقى اكتب تحت هنا كام؟ 12 و 24 فوق. و 24. طيب هاجي مثلا هنا في ده نمبر سي، الاحظ ان انا كان عنده 8 وكتب لي هنا ان عنده نيجاتيف 2، يعني هنا يبقى كام؟ 10. 10. 10. والنيوترونز اخد الديفرنس ما بين 8. يبقى 8. 8. هنا كان كاتب انه 11، يبقى ده مين؟ ان اي. ان اي 11. وقال ان هو هنا 10 10 و 11 24. لا 10 11 11 13 24. 24. وكتبت هنا بوزيتيف عشان ده اكتر من ده بوينت. عشان ده 10. اوكي. يعني لحظة، الفورمولا ما بيتأثرش، الأعداد اللي عليها ما بتتأثرش بأعداد الإلكترونز. لا لا، الالكترونز بتغير بس في التشارج، تخليها بوزيتيف او نيجاتيف بس. تمام. بعد كده سؤال نمبر 3. gallium is a metallic element in group 3. بعد كده بيقول it has same properties to aluminium, describes the structure and bonding in metallic element. You should include label diagram in your answer. يعني هو بوصف كده، عايزني اوصف الميتاليك بمعنى اصح. فانا لو جيت ارسمها اصلا هرسم الميتاليك، فاجي اعمل كده. في عندي رسمه اتنين لاتس ايونيك وميتاليك. الميتاليك اهي هعمل كده، اكتب جي اي بوست 3 جي اي بوست 3 جي اي بوست 3. وتحت كده برضو عندي جي اي بوست 3 جي اي بوست 3 جي اي بوست 3. واجي هنا كده اضيف الكترونز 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 بالمنظر ده. اجي اوصف بقى، اقول له تعتبر positive ion surrounded by sea of free moving electrons and the layers slide over each other. يبقى ده بمعنى اصح بوصف كده الميتاليك. طب لو كنت عايز اوصف ايونيك مثلا زي NaCl، كنت اقول مثلا Na positive Cl negative Na positive Cl negative Na positive. بس لا، همشي انا بقى العكس بقى، تحت دي هاخدها العكس Cl negative Na positive Cl negative Na positive. طبعا انا عملت كده ليه؟ عشان ما يجيش لا اتنين بوزيتيف مع بعض ولا اتنين نيجاتيف ورا بعض. دي هنا دي رسمه الايونيك لاتس، لكن دي هنا رسمه الميتاليك لاتس. في الايونيك بقول electrostatic attraction force between oppositely charged ions، لكن انا بقول attraction force between positive ions and the sea of free moving electrons. وفي نفس الوقت بنقول ان layers slide over each other. طيب بعد كده بسأل على ايه؟ to explain why metallic elements such as gallium are good conductors of electricity. طبعا ده عشان بيكون عندها free moving electrons. بعد كده gives the formula of gallium 3 chloride وgallium 3 sulfate. اجي هنا الجي اي قلنا ده فالنسي 3 والكلورايد سي ال فالنسي 1. يبقى لما اجي اكتب الفورمولا هكتب هنا جي اي سي ال 3. طيب جاليوم 3 سلفيت الجي اي ده 3 والسلفيت قلنا من الحاجات اللي نحفظها البولي اتوميك اينز، يبقى جي اي 2 اس او 4 باي 3. الحاجات اللي قلنا نحفظها البولي اتوميك اينز الهيدروكسيد والنيتريت والنيترايت والامونيوم دول فالنسي 1. الكربونات والسلفيت دول فالنسي 2. الفوسفات فالنسي 3. بعد كده
جاب هنا gallium oxide is amphoteric. Write chemical equation for the reaction between gallium oxide and dilute nitric acid to form salt and water only. هو اللي حدد إن form salt and water only. يبقى هنا هاجي أرسم أو أكتب بالشكل ده. هو قال gallium oxide أهو، وجايب لي الفورمولا بتاعته. يبقى هنا Ga2O3 مع dilute nitric acid اللي هو HNO3 gives salt يعني gallium nitrate. يبقى GaNO3 by 3 يعني دي مونو وده 3. يبقى هنا plus water H2O. أجي بعد كده أعمل بالانس. الجاليوم هنا 2 يعني هضطر أحط هنا 2. بعد كده HNO3 عندي هنا منها كام دلوقتي؟ أدي NO3 3 times 2 يعني 6. يبقى هضطر بمعنى أصح لما حطيت هنا 2 يبقى هنا ال NO3 بقت 6. 3 times 2 6 يبقى أحط هنا 6. بعد كده عندي 6H يعني هنا 3 H2O. بس كده مظبوط. The reaction between gallium oxide and sodium hydroxide form only water and salt containing negative ion Ga2O4. Write the chemical equation for this reaction. اجي برضو هنا اكتب الرياكشن بتاع ده. جايب جاليوم اوكسيد لانه قال ان هو امفيتريك وبيتفاعل مع الاثنين. Ga2O3 قال هنا بيفاعلوا مع صوديوم هيدروكسيد اللي هو NaOH. قال to form salt and water، وجاب لي هنا السولت نفسه اهوت يعني او الاين نفسه اللي هيدخل مع الصوديوم وده داي فالنت. يبقى اكتب Na2 Ga2O4 لان ده كله ب 2 يدخل مع ال Na بلس H2O. واعمل برضه بالانس. اشوف هنا ال Na هنا 2 اروح احط هنا 2 Ga2 هنا 2 هنا كده مظبوطه كده. بعد كده alloys of gallium and other elements are often useful than metallic elements. Suggest reasons why alloy of gallium are more useful than metallic. طبعا الالوي mixture of metals واحنا قلنا الالوي الوحيده اللي فيها نون ميتال اللي هي الستيل فيها ايرون وكربون. فايده الالوي اللي بتخلي الميتالز عندي harder او stronger وريزيست rusting and corrosion. فايه الفكره هنا؟ التو ريزنز ان الجاليوم هنا مور يوسفول لو استخدمته هنستخدمه ميتاليك. يبقى انا هقول في الفكره ان انا هقول انه هيبقى هاردر وريزيست كروجن. Number 4. Hydrogen can be manufactured from methane by steam reforming. The reaction is carried out using nickel catalyst and at temperatures between 700 and 1100 using pressure and 1 atmosphere. طيب the forward reaction is endothermic. هو حدد الرياكشن endothermic. أول حاجة بقول what meant by term catalyst. طبعا الكاتاليست chemical substance increase the rate of reaction without being changed أو without being used up. Suggest two reasons why lower temperature than 700 is not used. طبعا لو هو قل التمبريتشر عن الحد اللازم تبقى الرياكشن في وقت too slow ومور expensive. يبقى ليه ما بنقللش مثلا عن ليميت معين في الوقت ده الرياكشن يبقى too slow ومور expensive. Suggest one advantage of using pressure greater than 1 disadvantage of using more than 1. مستر هو احنا ليه ما قلناش في ال two reasons انه الرياكشن هيكون slower وكمان هيكون backward او toward the reactants. هو اولا انت ما خدتيش بالك انه قال ان the forward reaction is endothermic. تمام. فانت هنا هو لو ما انت هترجعي باكورد صح. ماشي. عايزه تقولي ايه بقى؟ عايزة اقول انه لو هيبقى slow استخدمنا reaction. هيكون هتكون slower والreaction هيكون backward. ماشي صح. lower yield
صح؟ ماشي اوكي. يعني ينفع تقولي مثلا باكورد رياكشن او لور ييلد برضه صح، وهي انك بتقولي سلو رياكشن وكوست سمول، هي دي او دي صح. ماشي اوكي. طيب suggest one advantage بتاع using high pressure و suggest disadvantage of using high pressure. اطلع البريشر، المفروض احنا اتفقنا البريشر تمشي مع less number of moles، فاشوف المولز عندي في ناحيتين. هنا عندي 2 مولز وهنا 4 مولز. احنا اتفقنا ان لما يكون عندي الرياكتنت اكبر من البرودكت ازود بريشر، لو البرودكت اكتر من الرياكتنت اقلل بريشر. طب هو هنا لما يزود بريشر الرياكشن مش باكورد. طب ايه الادفانتج اللي خدها؟ فاستر ريت. دي الادفانتج اللي خدها. والديس ادفانتج ليس هيلد. يبقى انا هاجي هنا اهو في الادفانتج والديس ادفانتج هنا، يسالني ايه الادفانتج؟ اقول له فاستر ريت. ديس ادفانتج اقول له ليس هيلد. بعد كده hydrogen can also be manufactured by electrolysis. The electrolyte is concentrated aqueous sodium chloride. The electrodes are inert. The product of electrolysis are hydrogen, chlorine, and sodium hydroxide. Define term electrolysis. طبعا كلمة electrolysis broken down of any compound by electricity. بعد كده name a suitable substance that can be used as inert electrode. لو حدد metal كنت أقول platinum. لو حدد non-metal كنت ينفع أقول graphite أو carbon. ما حددش أقول بقى platinum أو graphite أقولها carbon، مفيش مشكلة. Write an ionic half equation for the reaction in which hydrogen is produced. الهيدروجين بريديوس طبعا بيكون عندي كاثود، يعني الريدكشن بتاع الهيدروجين بنكتب الايكويشن بتاعته ده لانه حصل له هو ريدكشن. فاقول هنا ال 2H positive plus 2 electrons gives H2. Where is hydrogen produced؟ قلنا ايه؟ عند الكاثود. بعد كده describe a test for chlorine. طبعا الكلورين litmus paper bleaches. Number F. The electrodes of concentrated aqueous sodium chloride can be represented by the following board equation. ماشي. وإجابة B. تاني معلش، عايزة ايه؟ إجابة ايه؟ اللي هي 5 يعني. B. Describe a test for chlorine. أيوه ماله؟ ايه الإجابة؟ litmus paper bleaches. تمام. Electrolysis of concentrated aqueous sodium chloride can be represented by the following Borde equation. Let's construct a chemical equation to represent this reaction. Don't include a state or symbols. يعني بمعنى أصح عايز نكتب دي symbols. طبعا أفرق إن هو بيتكلم عايز word equation ولا symbolic equation ولا ionic equation. لو جه في مرة قال لك chemical equation هياها symbolic equation. دي معنى كلمة chemical equation. word لازم يكتب word. ionic لازم يكتب ionic. فلو قال equation بس يعني معناها symbolic. فهنا في صوديوم كلورايد NaCl بلس ووتر اللي هو H2O، صوديوم هيدروكسيد اللي هو NaOH، هيدروجين اللي هو H2، كلورين Cl2. واجي بعد كده اعمل بالانس. ادي هنا Na ادي Na، ال H عندي هنا 2، عندي هنا 2 1 3. لما الاقي اود وايفن يعني تلاقي في ناحيه اود وايفن خلي الاود ايفن، يبقى انا 2 احط هنا 2، يبقى انا بقى عندي 2. طيب بقى هنا ادي 2 4 يبقى اروح احط هنا 2، يبقى كده بقت مظبوطه كده. خلاص كده كمل. بعد كده state one use of ماشي اوكي يا ريناد. عايز one use of كلورين وصوديوم هيدروكسيد وهيدروجين. الكلورين طبعا في التريتمنت اوف ووتر لانه بعمل كيلينج بكتيريا، يعني ده ووتر تريتمنت، ده الكلورين لانه كيل بكتيريا. الصوديوم هيدروكسيد ده اوفن كلينر وممكن نستخدمه في الديترجنتس، واستخدمناه في حاجه كمان على فكره. فاكرين استخدمناه في ايه؟ صوديوم هيدروكسيد extraction of aluminium. extraction of aluminium. طيب وايه كمان عندنا بقى بالنسبه للهيدروجين؟ ده يوز از ا فيول.
1H3 امونيا صح؟ ايوه صح، وفي الميكنج امونيا دي من اكتر الحاجات. وخدناها على فكره في حاجه كمان في الاورجانيك في الميكنج مارجرينز، لما كنت بحول الانساتوريتد لساتوريتد، بحول اويل لفاتس، اسمها هيدروجينيشن اوف اويل في الميكنج مارجرينز. بس اكتر حاجتين كومن طبعا ان هو used as a fuel while making ammonia manufacture of ammonia في الهابر بروسس. بعد كده hydrocarbons are compounds which contain hydrogen and carbon only. وشفتوا ده ايه؟ انا قلت لكم في الديفينيشن لما تيجي تقولوها only ده بدرجه وكربون وهيدروجين بدرجه، ما ننساش only. كتب هنا 10 cm cubed of gaseous hydrocarbon CXHY are burned in 100 cm cubed of oxygen which is an excess. طبعا لما يديني اي رقم، لما اتعامل مع اي مساله زي دي، اي رقم يقول لي ان ده اكسس سيبه للاخر، لان معناه ان ده مكتوب بزياده ما تعتمدش عليه. طيب هنا 100 وقال after cooling to room temperature pressure there is 25 of unreacted oxygen. طب يعني انا عايز اطلع الجيفنز كده اللي هو اداهولي كده دلوقتي جيفن معانا. هو قال ان في عندي 10 سنتيمتر كيوب ده من الهيدروكربون CXHY. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه ال 100 دي اكسس سيبها دلوقتي. after cooling there is 25 unreacted، يعني معنى كان الاكسجين اللي استخدمه اصلا كان بيستخدم 75 سنتيمتر كيوب من الاكسجين. ليه؟ لان هو استخدم 100 ولاحظ ان بعد كده في 25 unreacted، يبقى كده 75. بعد كده 50 of carbon dioxide، يبقى ده الكربون دايوكسيد 50 سنتيمتر كيوب كربون دايوكسيد. دي الجيفنز اللي معايا. اول حاجه what's meant by excess، يعني more than enough to react. What was the volume of oxygen that react with hydrocarbon؟ اللي اتفاعل عندي كام؟ ال 75. طب بعد كده complete the table. هنيجي بقى للتيبل اللي عندي. احنا كده نكتب بقى من اللي احنا طلعناهم، من الجيفنز اللي احنا طلعناها، الفوليوم اللي اتفاعل عندي بتاع الهيدروكربون، بس هو عايز سامبلست الاول، فهكتب هنا الاول فوق وبعدين ابسطهم. الهيدروكربون كان عندي 10، بعد كده الاكسجين 75، بعد كده الكربون دايوكسيد 50. عايز اعملهم بسمبليفاي، ابدا ابسط كل دول. لو خدنا ديفايدد 5 ليهم كلهم يبقى هنا 2، يبقى هنا 15، يبقى هنا 10. طيب لو عوضت بيهم هنا 2 وهنا 15 وادي هنا كده 10، اجيب بقى دي الاول وبعد كده احسب هنا الفورم. طب الهيدروجين انا عندي هنا كام؟ اجيبها بالاكسجين لان الهيدروجين انا مش عارفه. الاكسجين عندي هنا 30 وهنا 20، يبقى فاضل 10، يبقى اروح احط هنا 10. طيب عايز اجيب بعد كده الفورمولا بتاعت الاكس والواي. اجي ابص على الهيدروجين 20 divided by 2 يبقى هنا 10.